بيبيات، السلام عليكم. ça va؟ بخير، هانيه، اموركم مزيان؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، كما شفتوا في العنوان وكما شفتوا حتى في ال miniature، اليوم غادي تمشيو معايا لعروسه الشمال طنجه. غادي ندوز فيها يومين وغادي نصور، ماشي يومين، 3 ايام، وغادي نصور معكم ب les détails حاجة بحاجه. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله غادي نجمع لكم يومين. مهم في هذا الفيديو هادي كنا هنايا شادين الطريق في ال septième، كنا غاديين لطنجة، من العرايش لطنجة. وصلنا وكل شيء، تغدينا، خديت دوش. هنايا بغينا نخرجوا، حطيت اللبسه ديالي باش نلبسها. حطيت هاد اللبسه هادي كنت وريتها لكم في la vidéo اللي قبل، مع الصنيديله، مع ال sac، مع les accessoires. مهم صافي لبست حويجاتي، ماكيت وكل شيء، صافي هنايا كنا خارجين. ما تدوش على صوتي، هنايا شوية مبحبح، راكم عارفين مع البحر وهذا، عرفتوا صوتي، ما نعاودش ليكم. صافي هنايا كنا خارجين، صافي هسه كنوريكم ال sac كي جا مع البيسه. البيسه جات فنه، ما جاتش الفرصة انني نصورها لكم، وهذا جات غزاله، vraiment جات غزاله، غير ما لقيتش الفرصة انني نصورها لكم لابساها زعما واقفة بها وكل شيء. صافي هنايا كنا شادين الطريق، بغينا باش نضربوا دوره من المدينه، وسط المدينة تمايا وكل شيء. صافي هذا ما كان. المهم نخليكم مع شوية الموسيقى. وصوتنا لازم يوصل. صافي هنايا البنات من بعد ما خديت شي بخور وهذا، مهم كيصايبهم ليك على اليد، زعما كيدقهم وكيدير لهم مزهر اللي كيدير لهم. صافي كيعطيهم لينا. خديت من عنده شي كميميسات ديال البخور. صافي من بعد جينا تعشينا هنايا، من بعد جينا شدينا الطريق باش نرجعوا للدار. هنا غادي نقول لكم اصبحنا واصبح الملك لله. صباح الخير. هذا النهار الثاني، قلت نجمع لكم هاد جوج فيديوهات حيت اصلا جاو قصارين، ما صورتش بزاف، راكم عارفين. حاولت ن profiter بزاف في هاد السفرية هادي، ما نبقاش غير هازه التليفون. صافي فقنا، درت la routine ديالي، غسلت لولدي وكل شيء، فطرنا الحمد لله. صافي جينا هنا بغينا باش نمشيو للبحر. حطيت لولدي les produits ديالو، l'écran ديالو ديال الشمس وداكشي باش غادي نعومو. جيت ليا هنايا، ليا انا حطيت ليا بوركيني ديالي، حطيت ليا les accessoires ديالي للبحر، l'écran ديالي وكل شيء، باش نلبسو ونمشيو للبحر. هنا راه قبل صايبنا ساندويتشات وهذا، غير ما صورتش معاكم حيت ما بقاش صراحة لينا الوقت. هنا راه ما مشيناش بكري، ما مشينا حتى شي 4 اللي مشينا. صافي هنايا. من بعد ما لبستو كلشي كندير l'écran solaire ديالي، راكم عارفين مع الشمس. بنات سولوني بزاف على زعما نحاول نجاوبكم على شي اسئلة كنتو سولتوني قبل على الثمن هنايا الشمال، واش غالي واش هذا. هنا الشمال البنات غالي الشحط، ما يمكنش، راه غير قريعه ديال الماء الا كنتي باغا تشريها راه غاليه، ماشي بحال. شوفوا البنات الشمال اللي زعما باقا مازال ما جاتش تشوفوه، انا ما تساريتش فيه بزاف، وهذا ان شاء الله العقبة المرة الجايه، ولكن راه غزال ما يمكنش. شحال فن، ما تقولوش كاع المغرب ديالنا تبارك الله ما شاء الله فن، راه غير حنايا اللي ما خصنا نخرجوا ونشوفوا هنا ونشوفوا هنا ونتساراو، ما يبقاش بنادم مع منحاصر وما شايف حتى شي حاجة وهذا، فهمتوني؟ كل ما مشيتي لواحد البلاصة كتكتشفي فيها شي حوايج اللي زوينين بزاف. اما بالنسبة للشمال واش غالي واش ما غالي، شوية غالي، ماشي حتى شويه، بزاف غالي، الحويجات وكل شيء طالعين في الثمن، ولكن راه كاين le choix تبارك الله ما شاء الله، راه الحاجة اللي بغيتيها كاينه، ماشي بحال تما ازيلال كنلقاو عائق صراحه، ملي كنبغيو شي حاجة ما كنلقاوهاش. حويجات ديال الدراري الصغار ما كاينش le choix تمايا. هنايا تبارك الله ما شاء الله عطا الله الحويجات عطا الله، ولكن كما قالت الزازيه طنجه خصها الفلاوس اختي، الفلاوس الفلاوس. Mais sinon غزاله فنه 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 فنه، انا حمقاتني، حمقني الجو ديالها. واخا صراحة لقيناها سخونة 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 بزاف طنجه، ولكن الجو ديالها غزال وافقني صراحه. صافي هنايا من بعد ما لبسنا وكلشي صافي درت l'écran ديالي ليديداتي ورجيلاتي، bien sûr ما نساهمش، واخا كحاليت صراحة ولكن ماشي مشكل اختي، غير غنرجعوا للدار وغادي نعتني نرجعوا اللون ديالنا الطبيعي. خصنا غير دابا ما نفلتوش اختي ونعيشوا اللحظه، نعيشوا اختي اللحظة بجميع التفاصيل ديالها، وحتى نجيو ان شاء الله باذن الله لدويرتنا، وعاد ديك الوقت ما كاين على les masques على العناية هذا، ونرجعوا اللون ديالنا الطبيعي يا اختي. المهم صافي هنايا شادين طريق البحر، جينا للبحر ديال الداليه، البحر الغزال في طنجه، نقيقي بزاف لواحد الدرجة اللي ما يمكنش، الماء صافي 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 لواحد الدرجة اللي فنه، والعومه فيه. عرفتوا العومه ديال العشية البنات؟ انا باقا مازال ما جربتش العومه ديال الصباح، ولكن ديال العشية spécial من داك الشيء. صافي هنايا وصلنا، صورت لكم واحد la vidéo بالطول. صافي هنايا هذا هو البحر ديال الداليه، فني البنات، غزال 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 كيف ما قلت لكم، نقيقي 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 لواحد الدرجة اللي ما يمكنش. هنايا راه وصلنا مع شي 4 تقريبا ولا ما عرفت 4:30 بحال هكاك، ولكن راه واحد العومه، واحد العومه راه ما يمكنش، عومه غزاله فنه صراحه. هنا صافي غاديين باش نشدو بليصتنا وهذا. صافي هنا وصلنا اختي، شوفوا ليا البحر شحال نقي، غير الرملة ما كاينش الحجر، ما كاينش حس الحجر. صافي دخلت اختي هنايا باش نعوم، اختكم دخلات زعمات زعماتني عالوستي، ما راه ما قديتش والله العظيم خفت، ولكن اختي صافي من بعد زعمت. عرفتوا راه الماء نقي لواحد الدرجة اللي ما يمكنش، والعومه ديال العشية كنت شفتو فاش وصلت ديك 6 بحال هكاك 6:30، راه عرفتو راك واحد المواج كيضربوه شحال غزالين فنين. Voilà هذا ما كان مهم اختي، تشلبطنا نيت في الماء، عمنا نيت فيما كان شي طاقة سلبية خويناها في البحر وتمينا جايين. حتى هنايا في العرايش عمت، غير باقي ان شاء الله الفيديو باقي ما غاديش نحطو لكم دابا حتى نمونطيو كلشي ونحطو لكم. كنحاول نحط لكم نهار بنهارو باش حتى نتوما تعيشوا معايا اللحظة ونساليكم معايا شوية وهذا. صافي اختي هنا جينا ناكلو، صايبنا معنا ساندويتشات من الدار، جينا مونادا، صايبنا شليطه ديال ال thon وال maïs والروز. صافي وجينا اختي هنا كناكلو، غير كلينا وكلشي ودخلنا تاني تنعومو، دخلت ولدي حتى هو كيعوم. المهم داز نهار غزال. من بعد خدينا اختي ال beignets، صافي وهنايا كنتصوروا انا ولوستي وهذا. المهم دازت نهار اولا دازت عشية غزاله غزاله غزاله. هنايا غنقول لكم بسلامه عليكم حتى la vidéo جاي ان شاء الله باذن الله. تهلاو ليا في ريوسكم، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. بسلامه، bye bye.